مرحبا، شلونكم؟ ممكن نتعرف؟ ايه. راح اصيح بعالي صوتي، صوتي وصله للثريا، راح اصيح ان انا احبك، حبك انت يدور بيه، صرت مجبور احترف لك، لازم احكي مو بديه، عمره انت اعز الناس لي. الحب خنتي وقلبي بدلته، خلص وقته ما متصور، راح اتورط وانا الصح الما يحب. اول بنيه تعرفت عليها بالكلية ايش قلت لها؟ ايش قلت لها؟ قلت لها هلا وصباح الخير. ما حكيت ابني نهائيا لحد الان؟ اذا كانت الحكي فدراسه فقط، يعني لا اكثر ولا اقل. كل شيء ما قلت لها. بس باوعت عليها؟ انا بس هلا. هلا؟ صارحت مرة بس خارج الكلية. ايش قلت لها؟ ايش قلت لها من صارحتها؟ قلت لها احبك. راسا بوجهها؟ ايه. ما تعرفت على بنيه. ما صارحت بنيه؟ ولا صارحت بنيه. قلت لها ايش قلت لها؟ مرحبا. اي مرحبا. العالم كلها اليوم اقلب عليك الدنيا يا عيارة يا غدارة يلي خدتي روحي ورحتي، يا عيارة يا غدارة. مصارح. شنو السالفة؟ شنو حد مصارح؟ أما كل أحد كان. أول واحدة تعرفت عليها كانت الدنيا تمطر. وكانت تمشي قدامي. زين. تبللت، طيت المظلة مالتي. حلو. كملت رحت للنادي. زين. ثاني يوم جابت لي المظلة ما قبلت تاخذها. وهاي أول بنية تعرفت عليها. أول بنية صارحتها حكيت لها كل شيء اللي عندي. يعني قلت لها انه انا اريد اسال عليك واتعرف عليك اكثر، وانا رايد موضوع زواج. يا على الدراسة جبناها وهاي وتعرفنا عليها. هو بالمرحلة الاولى. ايش قلت لها؟ هلو. هلو. انا ما مصارح، بس هي تدري وانا ادري، ولحد الان ما حد مصارحت باني. هي صارحتني. شلون ايش قالت؟ قالت لي ما جابي بيك. ايه. وانت ايش قلت لها؟ ما قلت عادي، قبلت الصداقة وعادي. اي هو فيلم هندي هيك. ما يحب يغلط.